الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب النبي وآله وأصحابه أجمعين صلى الله عليه وسلم. لا يوجد شيء في هذه الحياة يستمر ويمشي على وتيرة واحدة، لابد أن تقع التغيرات وتقع الابتلاءات، كما يظهر معنا في رؤية اليوم والتي بدأت خاصة بصاحبة الرؤيا وانتهت بأمر عام، وبين الله سبحانه وتعالى لنا طريق النجاة على أي حال. قال الله تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. تقول الرؤيا: رأيت كأني أمشي في طريق مع صديقتين مجهولتين، وكأن إحداهن ترشدنا إلى الطريق الصحيح، ثم كأن هذه الصديقة التي ترشدهم إلى الطريق الصحيح نسيت الطريق، فقلت لهن: نذهب من هذه الطريق، وكان في خاطري أن هذه هي الطريق الصحيحة. في هذا الطريق الذي سلكته وفي خاطرها أنه هو الطريق الصحيح، وجدت رجل مجهول ويحمل كيس كبير كان فيه أغراض له، ودخلنا إلى مكان واحد كان عبارة عن كهف واسع من الداخل، وهذا الكهف يوجد في وسط مدينة متقدمة، وكان المدخل الرئيسي للكهف يطل على المدينة. وجدت صعوبة في صعود خطوة كانت في هذا الكهف، فساعدني هذا الرجل المجهول ومد لي يده وهو يبتسم، فأخذ بيدي وصعدت هذه الخطوة الصعبة. عندما وقفت في مدخل الكهف وجدت انفجار شديد، وبدأ دخان كثيف أسود ينتشر في المكان، ثم رأيت نهر فوقه جسر، واستغربت لانحسار النهر حتى كان الناس يستطيعون أن يعبروا النهر بأرجلهم، وكأن شيء سيحدث هو السبب في انحسار هذا النهر. عندما وجدت الدخان ينتشر عدت إلى داخل الكهف، قلت لصديقاتي أن يضعن فوط كانت في الكهف على أنوفهم حتى لا يصابوا بالاختناق. المشي مع صديقات مجهولات، معنى أنهن مجهولات أي أنهن رمز لمعنى الصدق، معنى اتباع طريق الصدق ومنهج الصدق. كانت إحداهن ترشدهم إلى الطريق الصحيح ثم نسيت الطريق، وهذا يدل على أوقات ينقص فيها الإيمان، فإن الإيمان يزداد بالطاعة وينقص بالمعصية، ثم يأتي في خاطرها أن هذا هو الطريق الصحيح، وبالفعل كان هو الطريق الصحيح الذي أدى إلى الكهف. جاء في خاطرها الطريق الصحيح، هذا يدل على إلهام الله سبحانه وتعالى وإرشاده ومعيته في أوقات الشدة أو المحنة أو حتى الذلل، طالما أن الإنسان مؤمن وإيمانه خالص لله جل وعلا. بعض الناس يكون إرشاد الله سبحانه وتعالى لهم عن طريق إلهام ينزله في قلوبهم، وبعض الناس يكون إرشاد الله سبحانه وتعالى لهم عن طريق الصحبة الصالحة، وقد يكون لآخر إرشاد الله سبحانه وتعالى له عن طريق أب صالح أو أم صالحة لهما بصيرة يرشدانه إلى الطريق الصحيح وغيره. ونلاحظ التتابع بعد أن جاءها الإلهام أن هذا هو الطريق الصحيح وسلكته، دخلت إلى الكهف، بعدها وقع الانفجار ورأت الدخان ورأت انحسار النهر. هذا معناه أن ذلك بالفعل هو إرشاد الله سبحانه وتعالى لها لتنجو وأنها على طريق صحيح. ثم دخلت إلى الكهف. دخول الكهف يدل على نجاة من فتنة، وهذا يدل على أن وقوع فتنة بالفعل ووقوع شدة. قصة أصحاب الكهف ما لجأوا إلى الكهف إلا فرارا بدينهم، فرارا من ملك ظالم، ويدل على نجاة من فتنة وعلى رحمة الله جل وعلا. قال الله تعالى: فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. ثم عندما سلكت هذا الطريق وجدت رجل مجهول يحمل أغراضه، يعني نقول عليه يحمل الزاد. هذا الرجل المجهول يرمز لعملها الصالح، لعملها الصالح الذي ينفعها بأمر الله في أوقات عصيبة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: العمل الصالح يأتي الإنسان في قبره على هيئة رجل حسن الوجه. كذلك هذا الرجل هو الذي أخذ بيدها لتصعد خطوة كانت صعبة حتى تدخل إلى المكان الآمن وهو الكهف. ويحمل الزاد، قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. كان هذا الكهف هو مكان لجوء هذا الرجل. نذكر في قصة الثلاثة الذين انطبقت عليهم الصخرة، عندما وقعوا في هذه الشدة توسلوا إلى الله جل وعلا بأعمالهم الصالحة. كان هناك رابط وحيد بين الأعمال الصالحة الثلاثة، وهو الإخلاص
فإذا أخلص العبد ولو عمل واحد أخلصه لله جل وعلا، لأن إخلاص الأعمال يكون فيه مجاهدة كبيرة، فلو أخلص العبد عمل واحد لوجه الله سبحانه وتعالى كان بأمر الله سبب في نجاته في الدنيا والآخرة. ومن جمال الإخلاص أنه يقلب المباحات إلى عبادات، فيجعل العبد يرتقي بدرجاته في الجنة. وقع الانفجار ورأت الدخان الأسود الكثيف ترتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. لكي يكون تعبير صحيح لا بد أن نربط كل أحداث الرؤية ببعضها. اللجوء إلى الكهف ودخول الكهف، وقوع الانفجار، الدخان الكثيف، انحسار النهر، كل هذا يدل على وقوع عقوبة من الله جل وعلا، وقوع فتنة تكون شديدة، ولكن الدخان يدل على وقوع عقاب وعذاب، وهذا العقاب والعذاب معناه وقوع شيء من الجوع، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. انحسار النهر معناه أنه يقع جوع في مكان ما، وهذا المكان كان من قبل منعم. الدليل على ذلك أنها في بداية الرؤيا قالت في مدينة متقدمة. طبعا ذكرت الدخان بدون رؤية نار، فهذا الدخان يدل على الشدة والفتنة والتخبط. كذلك الدخان بدون نار يؤدي إلى عدم القدرة على الإبصار، فيجعل الإنسان يتخبط لا يرى. فإن كان الدخان في المنام معه النار دل على حرب وقتال. والله تعالى أعلى وأعلم. نسأل الله السلامة والنجاة من الفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.